عامل ايه؟ يعني ما اجيبش في دايره الالوان بتقول لي ان الفايولوت عكس الاصفر واجيب لونين واقول هصبغ دوت هيجيب، ما هيطلع لون بهتان. اذا الاحمر عكس الاخضر هعمل لون بهتان. فهنا لازم ان انا بشوف دايره الالوان، بشوف العميله اللي معايا رقم شعرها كام وهروح لغايه فين وهطلع باكسجين كام. مفيش صبغه بتفتح صبغه، بضطر استعمل البودره في حاله واحده بس، ان شعري بيكون مصبوغ غامق وانا عايز اطلع بيه فاتح، فبضطر ان انا استخدم. لكن اذا جالي شعر ناتورال والزبونه عايزاه 10 هوصل ل 8 بس. لو جبت 10 باكسجين 40 هيديني 8، لان الاكسجين بيفتح 4 درجات. طيب لو جبنا بودره التفتيح، ودي مشكله كل كوافير لما بيجي يعمل الخصم البلاتيني المبيض ده، بيجي له شعر اسود وبيجي عايزه اكتر من رقم 10، يعني عايزه 12. طيب احنا بنقول ان الاكسجين لازم نتفق ان في 10 و20 و30 و40. 10 في الصبغه بيفتح درجه، في البودره بيفتح درجتين. 20 في الصبغه بيفتح درجتين، بيفتح 4 مع البودره. 30 3 درجات بيفتح 6. 40 4 بيفتح 8. فلو انا بقدره التفتيح على رقم 1 واستخدمت اكسجين 40 هيفتح معايا كام درجه؟ 8 درجات، هينط معايا ل 8. لو عملنا سحب لون بالبودره وعرفنا ان اكسجين 20 بيفتح 4 درجات مع البودره واديت بودره باكسجين 20 هوصل للرقم 12 بدون ما اضر الشعر، بدون ما احط عليه لا كولكتور ولا ملمع الوان ولا اي حاجه والشعرايه بصحتها. ليه؟ لان البودره بعد 15 دقيقه بتتفتح. تحليل البودره في الشركات بيبقى متكونه من 11 رابط. ال 11 رابط دول بودره برضه بس في 11 جردل. فلو جبنا ال 11 دول خلطناهم على بعض وجينا ندوبهم بالاكسجين، اللي هيحصل ان هيحصل عمليه فوران وهتحرق الشعر. بتضطر الشركات ان هي تاخد ال 11 رابط تدخلهم جوه مكن، كل حبه تبقى فيها ال 11 دول. طب اذا زاد الاكسجين، نسبه الاكسجين لازم واحد لواحد، يعني لو انا هحط معلقه بودره هحط معلقه اكسجين. اذا كترت الاكسجين فانا فكيت ال 11 رابط رجعتهم تاني ان هم زي ما كانوا في قلب الكراتب بتاعتهم، ما توحدوش ان حبه واحده. طب لو البودره قعدت اكتر من 15 دقيقه يتفك الروابط ال 15 ال 11 ويرجعوا متفكين، فيضطر يحصل عمليه فوران في الورق ويبدا يدفع على طول الشعر ويبدا يبوظ ونبدا نعالج وده. فهنا المفروض اتفقنا ان الاكسجين درجات 10 و20 و30 و40 عرفنا بيعملوا ايه. صح؟ طب ال10 موجوده؟ ال10 موجوده. الكوافير بيستعملها، ولو الكوافير مش عنده 10 بيقدر يعمل 10 في المحل. سيبنا ان هو يعمل 10، انا اعمل 10 و20 و30. ماشي حضرتك عارف. ماشي. استاذ عاطف مش عارف. لو انا عايز اعمل اكسجين 10 عندي. لا انا بتكلم على الكوافير بيستخدم ال10. طب بص يا استاذ احمد، مفيش قفل شعر من فوق لتحت. ما تجيش بشعر بلوند وتقول لي هعمل اسود. انا مسافر. ما تجيش بشعر بلوند واقول هعمل اسود او هعمل بني وهنزل بالشعر باكسجين 20 او 30 او 40. طالما عندي عمليه قفل ما بستخدمش اكتر من 10. يبقى ازاي الكوافير مش هيشتغل 10؟ يبقى مش كوافير. لازم الكوافير عنده الات بيشتغل بيها. فاذا نرجع تاني ان لو ما عندكش 10. اسف على كلامك، يعني عندك في الشركه 10؟ عندي في الشركه 10 موجوده في الصالون عندي في المخزن. لا ماليش دعوه بالصالون، انا بتكلم في الشركه لما اجي اطلب منك 10 على 10 موجود 10 وفي جميع الشركات، مش شركه بيس بس، كل شركه. لان يا جماعه اوروبا
ايطاليا، امريكا، فرنسا، الناس دي اللي بتعمل لنا الصبغات. فهم متطورين عننا بكتير. عندهم كل خطوه بحساب، فمش مش هيعملوا حاجه ناقصه. لازم لو في كرتونه في كرتونه اكسجين معاك في العربيه فاضيه، كرتونه اكسجين معاك، كرتونه فاضيه في العربيه، كرتونه فاضيه مش عايز حاجه. على الكرتونه هنلاقي ال 10 ال 20 ال 30 ال 40. ال 10 في القفل. قانون الاكسجين يا جماعه مع الصبغه لازم يكون معروف ان ال 10 بنقفل بيه بس. ال 20 بيشتغل مع الشعر الابيض بس. ال 30 اذا هفتح 6 درجات بالبودره او 3 درجات بالصبغه. ال 40 اذا هفتح 8 درجات بالبودره او 4 درجات او 4 درجات. طب في ناس بتقول لي الاكسجين ال 40 حامي على الشعرات. اذا الاكسجين ال 40 اتحط واحد لواحد عمره ما يكون حامي. لو جبت بودره تفتيح وحطيت عليها اكسجين 40 وقعدتها ساعه على الشعر مش هتضر الشعر. طب واحد لواحد ازاي؟ معلقه بودره معلقه اكسجين. انبوبه الصبغه 100 مللي اعمل 100 مللي مكيال اكسجين. فهنا كل حاجه بتيجي مظبوطه. نعم؟ ال 10 اكسجين 10. اللي ما عندوش اكسجين 10 وعايز يعمل اكسجين 10 بيجيب اكسجين 20 يسخن ميه مغليه في الكاتل كويس جدا وبيملى ازازه اكسجين، ازازه فاضيه بيملاها ميه سخنه من الكاتل وبعدين بيفضي في طبق الميه وبيفضي الاكسجين. خلطهم مع بعض بيسيبهم لما يبردوا بقى اكسجين 10 يقدر يشتغل فيه. طيب الزبونه عايزه تعمل تون سورتون تلمع شعرها بس، انا لازم اشتغل بالعشرة مش هينفع. طيب لو احنا دلوقتي رحنا جايبين شعر ومفتحينه عملنا لنا حاسب وعايز اجيب الخمسه سته رقم 5 6 1 اللون ده هشتغل باكسجين 10. مش هضيف جنبي منه حاجه؟ لا هعمله طريقه الانسان الاكسجين 10 واحد شامبو وواحد اكسجين وواحد صبغه. مش هيهرب مني في يوم من الايام؟ مش هيهرب طول ما الشعرايه لسه متفتحه. تشريح الشعرايه مش يهرب مني، يهرب من العميله يعني. ما انا جاي يا جماعه حته هربان الاحمر. المشكله بتاعت الاحمر هي حاجه ان احنا الشعر عندما بنفتحه ببودره التفتيح شغل بودره التفتيح ان هي تكسر الرابطين، الرابط الاحمر والرابط الازرق اللي هم اذا ضفناهم على بعض بيدوا بنفسجي عشان يفضل الاصفر ده. لان اتفقنا ان الشعرايه نفسها فيها ال3 الوان. فانا عندي بودره التفتيح بكسر الروابط النيتروجينيه وبفتح القشيرات عشان خاطر اللون يجي اصفر. طب عندي شعري معمول ماشي او متفتح كله بلون واجي اصبغه احمر هيديني ايه؟ هيديني احمر وقتي بعد غسل اورنج بعد كده مفيش احمر. طب الشركه عملت ايه؟ او خبراء الصبغه في العالم عملوا ايه ده؟ انت عندك الفايب الطبيعي موجود في الشركه. فقبل ما تصبغ الاحمر رجع اللي راح للشعرايه وبعدين انت اصبغ الشعر. شوف انت فين ورايح فين. حضرتك شعر بلون يعني فايد ازرق واحمر. يعني محتاج زي كمثال الشعر الابيض. الابيض دوت يعني ليه دايما في مشكله عند الكوافير ان الشعر الابيض ما بيمسكش؟ عشان خاطر الابيض دوت بنحسبه في قانون الصبغه ان هو ازرق. طب حد هيقول لي ازرق ازاي؟ ازرق لو جينا بصينا للبحر هنلاقي ان البحر ميته زرقاء. عندما الزرق جه على الرمل بدا يدي خضار. مع التفاعل بدا مع قوه الضغط بدا يبقى ابيض. لو جبنا دايره الالوان وفي اول ما كنت بتعلم الصبغه محمد بدر هو اللي علمني النظريه دي. انك لو جبت دايره الالوان وقطعتها وجيت حطيتها في عود كبريت او حاجه فتحت من النص وبدات تدور دايره الالوان كلها هتديك اللون الابيض. فقوه الدفع بتديك اللون الابيض من الزرق.
طب ازاي الشعرايه وصلت ان يكون بيضه؟ في 6 طبقات للشعره قبل ما تطلع من البصيله. في طبقه اسمها طبقه النيولين، هي اللي بتنتج الصبغه. طب بتنتج الصبغه منين؟ بتاخد فسفور من الاسماك ومن الفواكه، بتدي للكبد، والكبد يدي للنخاع، والنخاع يدي للعرقين، العرق الدموي والعرق الدهني. يبداوا يدوا للبصيله للطبقه رقم 3 اللي هي طبقه النيولين الصبغه. طب عند ما الشعر بدا يبيض، هو في اول طبقه طبيعي ربنا خلقه ابيض، فعند ما تطلع الشعرايه بيضه يعني ما لقتش صبغه في طبقه النيولين اللي هي الطبقه الثالثه، فطلعت مر الكرام بيضه زي ما هي. هنا عند ما يبدا ان فيه بياض لازم اعرف ان وظائف الكبد عندي بدات تبوظ. بدا ان وظائف الكبد ما تنتجش اللي تدي لي النخاع، عشان النخاع يدي التغذيه اللي تدي للالوان الشعر. طيب عند ما حسبنا شعر الابيض ان هو ازرق. طب اذا هو ازرق ودايره الالوان مكونه من 3، الاحمر والاصفر والازرق. اذا هو ازرق يبقى ناقصه ايه؟ الاحمر والاصفر. اذا جبنا احمر على اصفر يدوا ايه؟ يدوا اورنج اللي هو الرقم ده. الرقم ده انا دلوقتي هستخدم صبغه رقم كام؟ هنقول صبغه رقم 7 من 15 يبقى كام؟ 8. هحط 8 سم من الاورنج مع اكسجين 20 مش 30 ولا 10. الشعر الابيض هيمسك ليه؟ رجعت اللي راح واديته اللون الجديد في نفس الوقت. يمسك هيديني لون ايه؟ اللون اللي انت رايح له اللي هو 7. حضرتك الالوان ديت لو ضربناها بالاكسجين مش هتدي لون. دي اسمها الوان كولكتور. لون بيمسح لون، لون بيرجع اللي راح من 8 3 و7 3 مش هيديني لون. جميل جدا، برافو عليك، حته حلوه. 7 3 و8 3. 7 طبيعته مليان اورنج، واذا الشعر ابيض واحنا عايزين نديله الوان فاتحه، فبدل ما نديله اورنج بنديله الذهبي. لان طبيعه الذهب ان كنت بلبس خاتم ذهب او سلسله لون الذهب، طبيعته ان فيه 5% اصفر، 5% احمر، وكله صفار. حضرتك بتتكلم 3 يعني هو ده مش اصفر صافي. قلت لك 8 3 و7 3. طب ما انا معاك. هو صح وصحي جدا السؤال. هو 7 3 تفسيره ايه؟ ما هو 7 ناتورال و3 ذهبي. الذهبي دوت وظيفته ايه؟ وظيفته يكسيلي الشعر الابيض في الفواتح. لكن في الغوامق ال3 مش هتجازي معايا، لازم 4. 4 اللي هو الاورنج اللي هو يبقى معادل الاحمر بالنسبه للاصفر، تلتين اصفر وتلت احمر يديني اورنج. طالما بقفل بستخدم الاورنج، طالما في الفواتح رقم 10 بدل ما استخدم 10 0 استخدم 10 3. بدل ما استخدم رقم 10 هستخدم 10 3. فالمفهوم ان الاورنج اللي موجود هنا ده وظيفته للشعر الابيض. البنفسجي وظيفته للشعر اللي اتفتح وانا عايز اقفله وارجع له اللي راح. الازرق مضاد للبرتقاني، يعني اذا كان عندي شعر برتقاني وعايز اخليه سنترين احط له الازرق. اذا عندي شعر فاتح وعايز احط له سنترين بديله القاش الرمادي. اما بالنسبه للاحمر فالاحمر غني ومعروف ان احنا بنزود بيه كثافه الحمار اللي في قلب اللون. فكده مفهوم الشنفون يا جماعه يتهيألي كده واضح ان كل اللي على هو من الاتيتيز. طب عندنا الوان اسمها الافات. الافات F21 F91 F19